قعدت بحذا واحد معناها يكون مني غادية معناها وكل شيء، mais ما تفهمتش انا وياه، فهمت؟ donc طلعني من الدار، بات في ال car في الليل، بات في ال train وكل شيء. حتى كي كلمني بابا تلقاني في ال car راقد ولا حاجه، نقول له ولدي ça va، لاباس عليك، متغطي، لاباس؟ اي ça va بابا، اموري مريقله، لاباس. برشا عباد racisme، racisme ما شكون العرب في بعضنا racisme برشا، ما نحبوش الخير لبعضنا. خاطر نمشي نلبس costumé وكذا ونركح اموري باش نمشي نسهر في الديسكوتيك، ندورهم الكل، نبدا بالوحدة بالوحده، فماش ما نتعرف. طيب على مرة تونسي، احنا في بالنا مش يحرق، معناها في باله هو مش يحرق، في باله ما عندوش solution اخرى باش يطلع. معناها هذه الحاجة الغلطة الوحيدة الاولى. الثانيه، هو في باله باش يهبط معناها غادي باش يلقى معناها الفلوس مطيشه ويلقى خدمة ويلقى كل شيء، مش يبدا يعبي معناها ويعبي في sac ومروح لامه ومروح كل شيء. لا، غادي راهو ما سهلة راهو، مش تمشي تبات في ال train، مش تبات في الشارع، في كل شيء. يعني عندي برشا يعني غادي وحرقت وكل شيء ونعرف. هاني هو expérience بدات من اللي حرقت فيزا من غادي، مشيت على طيارة يعني، مشيت على البلد خاطر ما نوافقهاش الحكايه. donc من الاول عملت اوراق وحدي كذا منه كل شيء، دبرت كيفاش نمشي، خذيت فيزا ومشيت، فهمتني؟ على اساس اني خرج برشا مرات قبل. وبعد كي مشيت غادي حرقت الفيزا نتاعي، ما روحتش. بدات من الاول صعيبه، ما لقيت وين بات كل شيء. قعدت بحذا واحد معناها يكون مني غادية معناها كل شيء، mais ما تفهمتش انا وياه، فهمت؟ donc طلعني من الدار وخبر عليا البوليس. Exact، كلموني بوليس، يكلموني يقولوا لي معناها راهو اللي يكون منك كذا راهو معناها راهو بلغ عليك. نعم، في ال recherché. سكر تليفوني كل شيء، فهمتني؟ ونمشي على روحي نخدم. الصباح دبرت خدمة في ال noir، donc في ال marché كل شيء، نعاون بروحي كل شيء بحكم ما عنديش حتى شيء، ما عنديش شو غادي، ما نعرف حد كل شيء. بيت نبات في ال car في الليل، بات في ال train وكل شيء. حتى كي كلمني بابا تلقاني في ال car راقد ولا حاجه، نقول له ولدي ça va، لاباس عليك، متغطي، لاباس؟ اي ça va بابا، اموري مريقله، لاباس. عندك فلوس؟ ما عندكش؟ نبعث لك؟ نقول له مريقل والله الحمد لله، راني نخدم صباح نخدم وكل شيء، فهمتني؟ و déjà اني في الليل ريت نروح من الخدمه، معناها كيما نقول ال4 نهبط نمشي نعمل تلفيحه كل شيء، فهمتني؟ نبدل دبشي، نلبس باش نظيف وكل شيء، باش عاقلة البوليس معناها ما يوقفنيش، ما يشكش فيا وكذا. ديما نحكي anglais، خاطر نحكي anglais parfait، ديما anglais معناها مريقل كل شيء، واللغة نتاعهم ديما نكبتي ديما كذا. سامحني، البلد اللي مشيت له شنو؟ السويد، ستوكهولم. اسمع، هي السويد صعيبة في الوراق، صعيبة برشا برشا في الوراق، وفيها برشا عباد racisme، racisme ما شكون العرب في بعضنا racisme برشا، وما نحبوش الخير لبعضنا. خاطر كان جينا نحبوا الخير لبعضنا رانا نعاونوا في بعضنا، فهمت؟ يكذب عليك راهو يقول لك ما نجمش نخرجك ولا ما نجمش نعمل لك. الناس الكل تنجم تخرج واحد وكذا وتعمل له اوراق كل شيء، فهمت؟ الناس الكل تنجم تعاون معناها. donc قعدت معناها ال période هذيك ديما نخدم في ال noir كل شيء، العشية نمشي معناها نعمل تلفيحه وكذا، يعقد عقاب الليل وكذا، نعمل لك ساعتين نوم باش نرتاح فيهم، ونمشي نلبس costumé وكذا ونركح اموري باش نمشي نسهر في الديسكوتيك. ندورهم الكل، نبدا بالوحدة بالوحده، فماش ما نتعرف. طيب على مراة كذا وكل شيء، وديما معناها ديما نتبسم، معناها عامل روحي، فهمت؟ ديما نتبسم نضحك البنات كذا كل شيء. Donc بشوية بشوية تعرفت على المراة الاولى تركيه، ثانية فنلنديه. ما كتبش المكتوب معاهم، mais ديما contact معاهم، فهمت شنو؟ ديما كذا يحبوا les jeunes، يحبوا كذا، فهمت؟ test physique، ويحبوك معناها كيما نقولوا تضحكهم كذا، معناها كيما نقولوا يتعلقوا بيك، فهمت؟ تحبوك مريقل معناها وتعلق بيهم، او اكثر يحبوها ديما الثقة معناها، اذا كنت ثقة معاهم ومريقل معاهم وكل شيء donc مريقل. donc la fin معناها ايست الحقيقه، يعني بعد ما خدمت كل شيء لميت برشا فلوس. بعد عام و8 شهور، عام و8 شهور واني sans papiers ندور في ال noir. لا، نعرف برشا توانسه، فما واحد 25 عام غير papiers، اي في ال noir 25 عام. لميت برشا فلوس وقررت تروح؟ فلوس، لا نروح وين؟ عندك مروح؟ وين نروح؟ انا نروح وين مروح؟ ايش بيك؟ نكلم بابا نقول اني مروح، ما يبون نخلي باك، معناها نعدي في الباك، راني خليت الباك وناجح ب 13 13، خليت الباك، خليت قرايه كله قد، فهمتني؟ بابا ما في بالوش يعني ماشي ولا امي في بلاش. بابا خديت الاوراق من عنده وحسيله وكل شيء عملته بالسرقة منه، اوراق الخدمه، بنك وكل شيء وفلوس و assurance كله عملتهم له. donc بعد كده مروح من الخدمة كل شيء، دخلت المحطه. شوف، هي راهي زهر والدنيا ذيك، ديما امن لحاجة كتبت لك ربي راهي باش تصير لك تصير لك. عملتهم الكل، راهي المرة الثانية عملت على صداق وكل شيء وعملتهم الكل، mais في الاخر يعني الاحساس يقول لك على المراة هذيك ماهيش هي، فهمت؟ بتدخل في المحطة مروح للدار كايها الناس، ما على بالي بشيء، هذه في اوروبا، فهمتني؟ sans papiers عام و8 شهور، داخل المحطة نغزر كيما هكا، داخل المترو، donc نلقى. نلقى امرأة نقيح معناها في العمر نتاع 35 34 كل شيء. direct قعدت بحذاه، ما لقيت حتى شيء، قعدت بحذاه، فهمتني؟ قلت هذه هي. وانت متزوج déjà؟ واني dans عرفي، معناها عرفي وبر. اه، مش عقد. عرفي وبرا، juste معناها هكا قدام امام وكهو، فهمت؟ بمراه فنلنديه. كي دخلت كل شيء، هي امراة يونانيه، من اليونان، من ال Greek، فهمت؟ او تعيش في السويد، عندها nationalité suédoise. قعدت وحدها في المترو كذا، قعدت ندبل في عينيا، هي تدبل في عينيها، فهمتني؟ بشوية بشوية معناها بديت هكا الواحد يرمي كلمه، فهمت؟ الطقس بارد على الاخر تو، bon جبت معايا veste، بديت هكا كذا. non، وقفنا المترو كل شيء، عملت روحي ما نحكيش، معناها la langue نتاعي تعبه برشا، donc احكي بال suédois، هو بال anglais. قال معناها juste توقفوا شوية باش تمشيوا 5 دقائق على رجليكم، والمحطه الجاية معناها تاخذوا المترو اخر. donc كي وقفنا في المحطة قلت لها راني ما فهمتوش، بربي تنجم تفسر لي شنو قال؟ انا ما نحكيش برشا معناها، فهمت، Swedish. قالت لي déjà هو قال بال anglais، انت déjà تحكي معي بال anglais. قالت لي كيفاه؟ إيه، قلت لها والله لا سمعته معناها كيفاه، فهمتني؟ قلت لها ماشي انت. direct دخلت في الموضوع، يعني قلت هذه هي، ما فهمناش. خلينا نقولوا دخلت لها في الموضوع وتطورت العلاقة بيناتكم. لا، هي الحقيقة من نهار الاول قالت لي، من نهار الاول، فهمت، عرفنا لبعضنا. donc النهار الثاني بعثت لي message في الليل، احنا نحكيو، علقت عليه وبعثت لي message، قالت لي شوف حمزه، اسمي حمزة بيك. قالت لي انت حاجتك بالوراق ولا شنو؟ direct، والله العظيم، والله قالت لي direct: انت حاجتك بوراق ولا شنو؟ معناها قل لي انت بالضبط باش اني نجم نعاونك. كان حاجتك بوراق قل لي نعمل لك اوراق، راه ما يقلقنيش. bon هي تستي فيا وقتها، مش يجي باش يعمل لك اوراق. Direct معناها بعد ذاك كي جات هي معناها كي قالت لي كيك وكل شيء، قلت لها معناها كان حاجتي يعني بالوراق، انا راهو بابا يعيش في فرنسا، خاطر اللي هو جدي يعيش في فرنسا، فهمت؟ قلت لها راني عملت papiers وكل شيء، ما نستحقش، فهمت؟ وكان انا عينتي معناها باش نعمل papiers راني نعمل، نجم نعمل الخدمة وكل شيء. ما عليناش، قعدت معناها كيما نقولوا حكيت 6 شهور كذا. donc البوليس يجيني للخدمة في ال noir، اي البوليس يجيني للخدمة في ال noir، donc يهزني يدخلني الحبس تاع الوراق. Exact، وهم في بلوش يعني معناها ما عملش معناها كل شيء. كي يضرب على ال PC معناها بعد نهارين يلقاني اني معرس بالمراة هذه اللي تعرفت عليها في المترو. عرفي، لا مش عرفي. عادي عرست بها المراة الثانيه. كتبت صداق عليها، donc غادي اما Swedish. Mais كي قدمت الاوراق يعني قدمت على sambo اللي هي juste girlfriend، ماهيش معناها ماهيش مرتي، خاطر غادي girlfriend اسهل من ال mariage. ال mariage فيه برشا اوراق وكذا وكذا. قعدت جمعتين في الحبس وكل شيء. جمعتين جات هي غادي الحبس الاوراق، عملت لي محامي كل شيء وفهمتني كذا كل شيء. روحت لتونس لهنا وتو عندي عامين في تونس. عندي عامين نستنى في اوراق التو، التو نستنى في اوراق، وبالزهر انتم كلمتوني حضرت اوراق. تو برك كنت في l'ambassade، كلموني l'ambassade، مشيت حاسيلو هزيت passeport ي. ما زلت متزوج وزوجتك تستنى فيك؟ زوجتي غادي، شوية مشاكل من تو، mais ça va، لازم تقول. خليها يا ولدي بعد. لا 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 لا، لاباس لاباس، ان شاء الله خير وكهو. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ربي يوفقك، وان شاء الله يا ربي يعطيك ما تتمنى وما تخليهش المراة اللي امين امين امين، ان شاء الله. Juste نقول حاجة بركة نتواسك، مش الفائدة معناها هي برا نحرق ولا كذا، juste تحس وليت عرفتك اللي هي story وكذا وكل شيء، نوصل لايطاليا. لوحة ليكم الهدار اللي تحب تمشي، لو فما مطار تنجم تركح امورك، فهمتني؟ Juste شوية صبر وحاول كيفاش وادخل site ات انترنت وكذا، بشوية بشويه، OK.